عليكم ان شاء الله يا رب كانوا تكونوا بخير وعلى خير. اسات اوكازيون كي درت هذه الفيديو نقول لكم صحه رمضان مبارك، ان شاء الله يا ربي تكونوا بالصحه والهنا وطول العمر. وثاني ان شاء الله يا ربي ما يكون خلاص هذا الشهر يكون ربي يرفع علينا هذه ليبيديمي ديال كورونا، وان شاء الله يا ربي يشفي جميع مريض راهم في المستشفى ويرجعوا لهم عليه. الوكازيون ديال هذه الفيديو حبيت ليكم اون فيزيون على لو تكست هيستوريك. مادام على بالي بلي كامل بوندون دي لا بيريود صحاب الباك راهم يقراو او بلا ستريس اي تو الوغ قلت علاش ما نديرش هذه لا فيديو باش نعاونهم ونريحهم شويه. الوغ لو تكست هيستوريك هي غير كي نقراوه دا بارتيون دو تيتر اون بو كومبروندر de quel sujet يطرحهم منا في هذا ce genre de texte. صح كي نسمعوا هيستوريك واش نتفكروا une date précise، une date وهذه الدات لازم تكون في الماضي، خاطرش علاه كان حاجه اللي جازت اللي فاتت علينا اوتوماتيكمون شاك دات تمثل لنا ان ايفينمون وهذا ليفينمون يكون مهم. صح. Alors là, dans le texte historique, il y en a plusieurs sujets. Alors, je proposais que quelques sujets. Bon, la première des choses, c'est la guerre. La guerre, il y a généralement, notre sujet de baccalauréat ou bien de sujet des examens, les guerres, il y a généralement les guerres d'Algérie ou bien la bataille d'Alger. يعني من هذا النوع. باغ اكزومبل نحكوا كيفاش كانت لاغا بين فرنسا وبين الجزائر كيما هكذا. لا تكنولوجي ندو مثال حنايا انو جور لا حنايا on utilise les smartphones تليفونات بيان سور مي au contraire بكري ما كانوش يستعملوا دي تليفون، ما كانوش عندهم دي تليفون، ما كانش عندهم هذه الوسائل كامله مطوره كيما حنايا. كانوا بكري باغ اكزومبل يستعملوا دي بيجون يكتبوا لهم دي بتيت ليتر ويبعثوهم هكذا، كانوا يتكونتاكتو ما بيناتهم. انا لاغ هو الفن و سي غار نلقاو هذا السوجي. عندنا دي بيرسوناج هيستوريك. واش معناتها دي بيرسوناج هيستوريك؟ واللي هي شخصيات تاريخيه. على سبيل المثال عندنا رابح بيطاط، العريب المهيدي، حسيبة بن بوعلي، يونا بلان دو بيرسوناج بلوتو. صح. عندنا ليكونومي. كي نروحوا ليكونومي واش ندو ان اكزامبل، اون برون ان اكزامبل دو الحرب العالميه الاولى والثانيه. صح. ولا هنا بروبو دي بيرسوناج هيستوريك ماشي شرط لازم يكونوا جزائريين، يكونوا دي الجيريان فرونسي، ما تهمش الجنسيه، المهم يكونوا دي بيرسوناج هيستوريك اللي خلاو الاثر في الماضي. صح. ولا هنا نروحو نشوفو لي تيب دو تكست هيستوريك. واش معناتها لي تيب دو تكست هيستوريك؟ يعني كاين يقولوا لي تيب واللي هما لي كاتيجوري، يعني تصنف لثلاثه. عندنا لو بروميير تيب سي راكونتي واللي هو يحكي. اوتوماتيكمون لوتور كي يحكي لنا il nous informe, il nous donne des informations à propos de ce thème-là pour nous informer plus en plus, surtout إذا كنا ما نعرفوش هذاك لو thème abordé. يمدنا دي انفورماسيون باش تكون عندنا اون ايدي عليه باش نقدروا نعرفوا ونفهموا. وتانيت لهنا كي لوتور يكون مدنا دي انفورماسيون بيان نو راكونت، يكون عندنا لوتور لهنا اوبجيكتيف. واش معناتها اوبجيكتيف معناتها لهنايا هو كو لوتور نو راكونت بلا ما يمدنا سون بوين دو فيو، يعني لو تكست لهنا يكون خالي من لو بوين دو فيو ديالو. لهنا عندنا تيب 2. لو تيب 2 عندنا اوتور بيرسوناج. واش معناتها اوتور بيرسوناج؟ يعني عندنا لهنا يكون الراوي ولا الكاتب يكون هو لو بيرسوناج تاع هذاك لو تكست.
يكون هو un personnage historique هو يكون le témoin. Par exemple, Wouchash, qu'est-ce qu'il a vécu dans cette période, في هذيك la période يحكي يقول واش صا يقول بلي عذبوهم يقول بلي on a plein de trucs المهم هو يكون اللي يحكي وكي يكون لهنا يحكي employer le pronom je صح. وعندنا لو تيب 3 هو لو témoignage يعني يكون عندنا لوتور يحكي ابخي يجيب شاهد واللي يحكي. كيفاش نعرفوا بلي لهنا راهو كاين ان témoignage يكون كاين entre guillemets. ولا هنايا ما بعد كملنا مع le texte historique ou ses types. نروح نشوفوا la visée communicative du texte historique. صح. Dès maintenant, on trouve soit les sujets des bac ou bien les sujets des examens, on trouve toujours cette question. Quelle est la visée communicative du texte? يعني وشنو هو الهدف ولا وشنو هو واش حب لهنا واش حب لوتور يوصل لنا ولا شنو هو الهدف تاع لوتور من هذا النص. صح. دائما كي نقولوا لا فيزي نقدروا نعوضوها ببليزيور ليكسيك. أنا par exemple نقولوا quel est l'objectif, quelle est l'intention, quel est le but. صح. واللي حنايا في هذه لا فيزي عندنا 6 حالات واللي منهم الاولى هي انفورمي يعني يمدنا دي زانفورماسيون يمدنا معلومات باش تكون اوضح وافضح. صح. وكما قلت لكم من الاول بلي لهنا من لوتور يكون عندنا اوبجيكتيف وين يمتش البلان دو فيو تاعو. هنا نديكم بتي اكزامبل كيفاش تكون لا ريبونس ديالكم عامله نهار ليكزامان. تكتبوا هكذا la visée communicative est informative parce que l'auteur nous informe de l'événement bien de personnages historiques de soi على واش يكون يحكي هذاك التكست كتبوه تما يكون nous informe de على هذيك الحاجه. صح. أنا commémorer يعني هي الذاكرة ندو حنا عندنا ان اكزومبل دو 1 نوفمبر كيما راكم تشوفوا حنا دائما كل ما يجوز علينا هذه لا دات ديال 1 نوفمبر غنعاودو نحيو ذكرى تاعو. بصح لهنا ماشي صافي دير نشوفوا لو تكست يحكي عليه نروحو ديريكت نكتبوا لا فيزيو كومونيكاتيف كوميموري نو نروحو دائما نشوفوا لا سورس تاعو نشوفوا هذاك النهار اللي راهم يحكوا عليه في الناس نشوفوا اسكو لا دات دو باريسيون تكون كاينه من قبل نهار قبل ولا نهار موراه. هكا من خلالها نقدروا نفرقوا ونقولوا لي سي اون كوميموراسيون. صح. نروحوا ا troisième visée عندك rendre hommage يعني تمجيد. ندو ان اكزامبل باغ اكزومبل تمجيد نساء الجزائر في الثورة ولا تمجيد بشخصية جزائرية واللي هي تكون تاريخية مشهورة. راكم فاهميني. ou bien on dit كي يكونوا نحكوا نقولوا on dit que les femmes de la guerre d'Algérie étaient courageuses. نحكوا على الشجاعة تاعهم على تمجيد تاعهم. هذه واش حنا نحبوا نشرحوا من هذه غونتر اوماج. ولا بالنسبه على دينونسي واللي هي ينكر حاجه هذه الحاجه تكون سلبيه ما تكونش مليحه. صح. او جينيرالمون كيفاش نعرفوا بلي راهي لهنا لوتور دينونس ان تروك نلقى ان ليكسيك بيجوراتيف. واش معناتها ليكسيك بيجوراتيف؟ نصيبو كلمات اللي هي في حاجه. صح. ou bien on trouve des expressions négatives ولا كلمات ولا جملات واللي هي نيجاتيف هي تاع النفي بيان سور. صح. دوكا نروحو الاناليزي اللي هو تحليل شيء معين ولا شيء ما. باغ اكزومبل ندو لو سوجي نولو دايما لا غير ديال داير
نديرو ان سوجي نقولوا وعلاش كيما نحلو نقولوا وعلاش جات فرنسا استعمرت الجزائر دو كيل كوز جات استعمرتها او بيان كيل سو لي كونسيكونس اللي خلاتهم فرنسا على الجزائر واش صرا دايما في لو سوجي تاع اناليز دايما نحوسو نقولوا علاش نحلو هذاك لو سوجي دايما نحلوه صح. عندنا الحاجه السادسه واللي هي témoigner واللي هو واش نصيبو فيه دايما كيفاش نعرفو بلي سي ان تكست لا فيزي تاعو témoigner دايما نلقاو هادو كيما كنتو تشوفو دو غيومي واللي هو نقدروا نلقاو لهنايا في دو غيومي نلقاو الهضره تاع الشاهد نلقاوها فيها بيان اون تروف جو وهذا جو واش يمثل لنا باردون لو تيموانياج دو لوتور يعني لهنا نقولوا بلي لوتور هو اللي راهو يحكي على واش عاش qu'est-ce qu'il a vécu pendant cette période واش صرالو il est en train de raconter qu'est-ce qu'il a vécu pendant cette période. alors انا كملنا معكم الدرس وان شاء الله يا ربي كامل تكونوا فهمتوا عاود فكرتكم شويه صرحتكم على تكست هيستوريك والله يا ربي نكون عاونكم وصافي ان تري تري غون بليزير كون تشوفوا ما فيديو وتكتبوا لي في لي كومونتير حاجه اللي فهمتوها حاجه اللي ما فهمتوهاش حاجه اللي راكم حابين نعاونكم فيها. هذا ما كان وان شاء الله يا ربي كامل تكونوا بخير على خير وما تنسوش ديروا لي ابوني سو ما شان و ان جيم. سلام.